لقد تكلمنا فيما سبق عن أضرار الفيسبوك ولكن بشكل مختصر. والآن نتكلم عن أضرار الفيسبوك بالتفصيل. يعد الفيسبوك واحدا من أكبر مواقع التواصل الاجتماعي على الشبكة العنكبوتية، وقد اكتسب هذا الموقع شعبية كبيرة في كافة أرجاء العالم. وانضم إليه الأشخاص على اختلاف أعمارهم وأجناسهم وجنسياتهم، نظرا لما وجدوا فيه من فوائد ومقدرة رائعة على التواصل بين البلدان المختلفة. لكن رغم الفوائد المختلفة التي يوفرها الفيسبوك لمتصفحيه، إلا أن له أضرار كبيرة على الفئات العمرية المختلفة. نلخصها لكم فيما يلي. أولا، له أضرار اجتماعية، حيث يمكن الأشخاص من وضع أي اسم مستعار يختارونه، أو إضافة أسماء عائلات بهدف تشويه صورة هذه العائلات، عن طريق إضافة معلومات أو صور مخلة بالآداب والأخلاق وغيرها من الأفعال المشينة الأخرى. ثانيا، له أيضا أضرار نفسية، حيث تنتج هذه الأضرار النفسية عن طريق قيام بعض الأشخاص باستفزاز الآخرين عن طريق نشر صور لهم أو سرقة حساباتهم ونشر بعض الافتراءات على ألسنتهم وغيرها من الأعمال المشينة والتي يمكن أن تؤذي الفرد. ثالثا، له آثار سلبية على المراهقين، فقد انتشرت على الفيسبوك العديد من الصفحات والمجموعات التي تحث على الرذائل والمحرمات، سواء كان ذلك فيما يتعلق في شرب الخمر أو المخدرات أو الزنا أو المثلية الجنسية ومثيلاتها. رابعا، له أيضا ما يؤدي إلى تضييع الوقت. بات الشباب يقضون الكثير من أوقاتهم على مواقع التواصل، هذا دون الاكتراث للوقت الذي يمضونه عليه، ودون عمل أي توازن بين الضروريات وغيرها. فقد ينغل الشباب ببعض التفاهات على ذلك الموقع، والتي تشغل عقولهم وتأخذهم من وقتهم. خامسا، الإساءة للدين، وربما يمكن اعتبار هذه بأنها الطامة الكبرى، فقد قام بعض المخربين بعمل ما يمكن تسميته بحرب بين الأديان على الفيسبوك، وذلك عن طريق الإساءة لدين معين أو تشويه صورته بأي وسيلة تتاح له. هذه مجموعة من الأضرار والآثار السلبية التي ننتج عن موقع التواصل الذي يسمى بالفيسبوك. ورغم هذا، ننوه لك عزيزي القارئ أن هدفنا من هذا المقال لم يكن تشويه صورة الفيسبوك. عزيزي السامع، أن هدفنا من هذا الفيديو لم يكن تشويه صورة الفيسبوك وما شابه، بل كان الهدف تسليط الضوء على بعض التصرفات الخاطئة التي ينبغي الحذر منها وتجنبها أثناء تصفح ذلك الموقع. وأيضا للفيسبوك مميزات، ولكن نتحدث عنها في فيديو آخر. لا تنسوا الاشتراك في قناة نصائح عامة وفعلوا زر الجرس للكل يصلكم كل جديد. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.